طفلها الشدة في البيت دي أم بطلة، لإن الشدة دي كتير جدًا سألني عليها وكتير جدًا مش بيعرف يوصّلها. طب أوصّلها إزاي لطفلي؟ بُص حبيبة قلبي، إحنا عندنا حروف الهجاء بتاعتنا ابنِك كده حافظها، فعشان كده أنت تدّيها له تاني بس بطريقة لطيفة جدًا. تقول له بُص يا حبيبي الألف دي ألِف المفروض يكون عليها شدة وفتحة، أو شدة وضمة أو شدة بكسرة. ابنِك يقول لِك يعني إيه يا ماما شدة بفتحة وشدة وضمة وشدة بكسرة؟ قُل له بُص، حرف الألف لمّا نحط فوق راسه فتحة يبقى إيه؟ يبقى حركة خفيفة. طب لمّا تحط له ضمة يبقى أو. طب لو الألف دي يا حبيبي حطينا تحتها كسرة تبقى إيه؟ إي. طيب أنا بقى حبيب قلبي أنا هاحط حاجة جديدة مع الضمة ومع الفتحة ومع الكسرة. هتحطي إيه يا ماما؟ هاخد الألف دي يا قلبي وأحط عليها حرف الW ده اسمه شدة، اسمه شدة. لكن أنا لو حطيت على راسه كده فتحة يبقى شدة وفتحة. طيب جميل. طب لو حطيت ضمة يبقى شدة وضمة. شوف أنا باجيبها لك من الصفر أهو. طب لو حطيت كسرة هاقول شدة وكسرة، شدة وكسرة، شدة وكسرة. طب بُص يا مس إيمان، إحنا عندنا دلوقتي هنقول لابننا إن الشدة دي ما ينفعش يا معلمة، يا ولية أمر، يا اللي بتذاكري لوحدِك في البيت لطفلك، الشدة دي ما ينفعش تُقف لوحدها. فعشان كده بنقول لها إيه، لازم في حرف قبليك يا إما فتحة يا ضمة يا كسرة. يعني إيه يا مس إيمان؟ يعني بُصي يا حبيبة قلبي، أنا عندي دلوقتي حرف الألف سيبِك منه، ناخد حرف الباء أهو، باء هنحط فوق راسه فتحة يبقى باء، وهنحط وليكن مثلًا تاء، تاء. تاء. طب بُص يا حبيبي أنا عايزة أحط الشدة هنا، إحنا هنشتغل الأول شدة بفتحة، ده بيبقى أول منهجِك إنِّك تدّي دي كده أول خطوة الشدة بالفتحة، دي أول حصة، الشدة بالكسرة تاني حصة، والشدة بالضمة تالت حصة. طيب يالّا حبيبي تاء، تاء. لأ مش هاقول تاء بقى، بُص وشدة وفتحة، يبقى تاء، تاء. إيه ده؟ إيه يا مس أنتِ نطقتيها كده ليه؟ أنا قُلت تاء. ادّي له المُجمل وبعد كده فصّليه، ما تدّيلوش التفصيل وبعد كده تجملي. يعني بُصّوا هنا لو لاحظتوا هنا كده أنا عاملة إيه، دي كانت حصة أونلاين بُصّوا أهي، رَد، رَدّة، رَدّة ده بعد ما اتشرح كذا مرّة، فقُلت له ها ينفع الدال دي تتكرر كده، ينفع شكلها يبقى كده؟ قالت لي لأ. جميل. قُلت لها طب تعالي بقى الليلة كده نلمّهم ونصالحهم مع بعضيهم. فرُحنا لامين الراء، حطينا الراء زي ما هي اللي عليها الفتحة عشان هي قوية، وخدنا الدال الضعيفة وحطيناها مع الدال القوية، وبقت دال واحدة. وقُلنا لهم هناخد السكون دي ونعملها شدة، والفتحة دي هنحطها فوق يبقى رَد. بُصّوا برضه نفس كلمة مرّة. أنتِ عندِك طريقتين، يا تشرحي بالشكل ده تجيبيها مفككة، يا إما إنِّك أنتِ تشرحي بالطريقة دي تجيبيها مشددة، ودي الطريقة اللي باحبها، مشددة وبعد كده تفككيها. يعني مثلًا إزاي يا مس إيمان؟ يعني عارفة يا حبيبي التاء دي تشرحي كده لطفلك، التاء دي كانت عبارة عن حرفين 2. بُصّوا يبقى التاء متكررة كام مرة؟ متكررة مرتين. برافو عليك، برافو عليك. يبقى إحنا هنكتب التاء كام مرة؟ هنكتبها مرتين أهم. وهنحط على المرة الأولانية إيه يا مس إيمان؟ هنحط فتحة؟ لأ، الأول ساكن تمام، والتاني متحرك. متحرك بالإيه؟ أنتِ فوق الشدة في إيه؟ في فتحة، فلازم أنا أحط فتحة. طيب جميل. يبقى ناخد مسألة تاني، ناخد حرف الساء. ها سما. يلا يا حبيبي قُل لي بقى الميم دي متكررة كام مرة؟ متكررة مرتين. طب هتكتبها إزاي؟ برافو عليك، مقطع ساكن مقطع ساكن سما. حلو. يبقى كده الشدة عندي متكررة كام مرة؟ الميم دي متكررة كام مرة؟ متكررة مرتين. أدي 1 2. الأول بيكون بيكون ساكن، والتاني بيكون بيكون متحرك. برافو عليك. طب يلا بقى هابدأ آخد بقى الحروف كلها بنفس الطريقة. مرة هاشد بالشكل ده وهو هيفكك، ومرة أنا هاجيبها له مفككة زي مس إيمان كده. وليكن مثلًا بُصّوا را. يلا يا حبيبي كده ابنك ينفع نعمل الراء كده بالشكل ده؟ لأ ما ينفعش. طب نعمل إيه؟ ندمجها. طب هتدمجها إزاي؟ بصوا معايا، هنحط راء راء واحدة، الحرف ده مكرر مرتين،
انا هحط مره واحده، وهاخد الشده الدايره الجميله دي اللي هي اسمها سكون، واحط مكانها شده، واخد الراء الحلوه دي احطها فين؟ فوق هنا. فاصبحت ايه؟ بره. بالله عليكي القراءه عندي اهم بكتير جدا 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 من اي حاجه. قرأي طفلك كتير جدا على قد ما تقدري، على قد ما تقدري قرأي. طيب جميل. نيجي يا مس ايمان كلمه تانية كده، بصوا. ها، عب با. ايه ده؟ هو ينفع عب با؟ هو ينفع اكرر الباء بالشكل ده؟ لا ما ينفعش يا مس ايمان. طب هنعمل ايه؟ يلا ادمجها لي. دي اسئله انت بتعملها مع ابنك. ادمج. ماشي، هكتب العين اول مره، والباء دي مش هينفع اكررها غير مره ايه؟ غير مره واحده. طب وبعدين السكون دي يا مس ايمان بنحوش ونحط مكانه ايه؟ شده. والفتحه دي اهي، اصبحت الكلمه عبا. عبا. يبقى اول طريقه فصلنا له الشده اللي جت منين. تاني طريقه أدمجنا الحرف وهو فكه. تالت طريقة فكينا الحرف وهو أدمجه. تالت طريقة دي بتاعتك انت بقى، القراءة. القراءة. اقرأ. اقرأ ازاي مس ايمان؟ اقرأ. اعلمه القراءة. طب تعالى كده نشوف مس ايمان بتقرأ ازاي. لما اقول ها، يلا حبيبي. ما. استني يا مس ايمان، ده عليها شد وفتحة. ايوه برافو عليكي. يبقى مد. مد. ف. ف. دو. مد. فهدو. ها، يا ده هو. احسنت، يا ده هو. كده دي اول جمله، وفهم ابني ان دي كلها على بعضها اسمها جمله. طب لما اقول يلا تاني. ها، شا. شدا. شدا. ها، عمارو. بالراحه خالص عليه، هقرا بالراحه وبعد كده ارجع تاني اقرا بسرعه. شدا عمرو. جدع برافو عليك، مقطع ساكن. ها، حب. الحبل. بسرعة يا حبيبي يلا تاني. مد. فهد يده. شد عمر الحبل. يبقى هي دي تفصيل او الشده بنمشي فيها ازاي. انا مش عايزه بقى اهري كتير واقول ان الشده بقى اودي ما كله مره واحده، ما هو كله بيدي مره واحده. لا لا، امشي بالراحه. طالما انت بتذاكري لابنك في البيت، لو عايزه تبقى معلمه مدرسه معلمه شاطره، يبقى انت تمشي بالراحه خالص. الشده، وتعرفين ان الشده بتكون يا حبيبي الشكل ده، هي دي شكل الشده. بيكون في راسها فتحه، او تحتيها كسره، او في ضمه. بديها له بالحروف. ممكن ما تجربش مع حرف الالف مثلا لصعوبته، بنجرب حرف الباء او حرف التاء. بدي مره الحرف مشدد وافكه له، مره مفكك واضعفه له، وبعد كده هيقرا. طيب في ايه تاني يا مس ايمان؟ في التحليل. التحليل ده مهم قوي قوي فوق ما تتخيلي، هو مهم. شايفين بستخدم كمان اللايك بقى والمتابعه على الكومنت الجميل من حضراتكم يعني. عايزه بقى احلل الى مقاطع صوتيه. ايوه زي فرحه بتقول لكم حطوا لايك واشتراك. لما اقول مرة حللها. حاضر. انا كميس ايمان ما بحطش لولادي ده، مش بحطها في الدرس، هم اللي بيحطوها عشان اعود الطفل ان انت لازم تعرف فيه كم نقطه، ولازم تحط مقاطع حسب النقطه بتاعك. يعني هنا مرة. الميم دي قويه، برافو عليك. مس لحظه، هو فينا حرف ساكن؟ ده في حرف ساكن، لان الشده دي عباره عن ايه؟ حرفين، الاول ساكن والتاني ايه؟ والتاني متحرك. برافو عليك. يبقى انت هتعمل ايه؟ هتاخد الراء الساكنه هنا. ليه؟ الساكن مع اللي قبله، مع اللي قبله. الساكن مع اللي قبله، مع الميم مش الراء. طب ما في راء تانية يا مس ايمان؟ ما انا عارفه نحطها اهو، بس مديلها اداه كده. مره. طب والتاء دي قويه، تقف لوحدها. مرة. احسنتم، بارك الله فيكم. تعالى ناخد كمان كلمه. لما اقول كلمه سيارة، انا بفضل ان ابنك هتكتبها له انت انطقي وهو يحط التشكيل بالطريقه دي كده. من اللي اتكرر يا حبيبي من الحرف المشدد؟ الياء. يبقى سيارة. حط لك الفتحه. احسنت. يلا بقى نحلل. يلا السين دي قويه، بعدها حرف ضعيف. الشده يا مس ايمان، ما الشده دي عباره عن ايه؟ ويا سلام تبقى ام شاطره بقى لو خلتي ابنك فكك بالشكل ده وهو بيحلل. يبقى السين معايا يا حبيبي، السين مع الياء. احسنت. يا الياء بعدها مد بالالف، يقف. احسنت. الراء قويه، تقف لوحدها. راء والتاء المربوطه اهي. سيارة.
احسنتم بارك الله فيكم. خلاص، يبقى دي كانت طريقه الايه التحليل. في بقى طريقه تانية ان احنا نكتب لك شويه كلمات وانت تقول لي من شويه الكلمات دول فين الحرف المشدد. فين الحرف المشدد لما اقول لك استخرج الحرف المشدد. استخرج الحرف المشدد. دي كلها طرق احنا بنوصل بيها او بنثبت بيها المعلومات عند ولادنا. يعني كلمة مثلا رمان، كلمة مثلا تفاح. انا هعمل ايه يا مس ايمان؟ كلمة سيارة. كلمة مثلا فتاح. تعالي يا مس ايمان، هنا هقول لك اقرأ الكلمة وطلع حرف مشدد. انت بتقولي هنا ايه؟ بتقولي رمة. رمة، مين اللي اتكرر؟ يا مس ايمان الميم. رمة، يبقى نحط شدة. رمة، يبقى احط شدة وفتحة. والباء دي متكررة كم مرة؟ متكررة مرتين. جميل. طب اكتبها لي كده، ميم ساكنة، ميم مفتوحة، رمة. طب تعالى اللي بعديها، تفاح. تفاح، مين اللي متكرر؟ الفاء. برافو. يبقى مرة ميم ومرة فاء، عذرا، مرة فاء ساكنة ومرة فاء تفاح مفتوحة. طب يقول لي بقى الحرف المشدد هنا مين وهنا مين؟ هنا الميم وهنا الفاء، عشان ابنك يبقى فاهم كويس وماشي بالظبط. طيب يلا، سيا. سيا، مين اللي اتكرر؟ الياء. حطي داير عليه وحطي لي شده وفتحه وكرر الياء مرتين، مره ساكن ومره ايه متحرك. احسنت. طيب تعالى انا فتا، شده وفتحه طبعا على التاء. فتا، ادي فت ساكن وفتا متحرك. ومين اللي متكرر؟ التاء. يبقى مره هنا الياء ومره هنا التاء بس. اخر حاجه بقى، اخر خطوه دي بقى مهمه جدا جدا، انك تملي كتير املاء، كتير جدا جدا قراءه، كتير جدا جدا فوق ما تخيل. قراءه واملاء دي لازم من كل حصه، سواء بقى من على القديم على الجديد على كل اللي فات، مفيش مشكله فيه، قديم وجديد وكل اللي فات ده معانا. يبقى احنا كده خدنا الشده وقلنا ان الشده بنعملها ازاي، بنشرحها ازاي لاولادنا، بنمهد لها ازاي، قرانا جمل، عملنا حلل، عملنا استخرج الحرف المشدد، وكمان اتملينا وكمان قرانا. دي كانت باختصار الشده. الله يكرمكم، حاولوا مع اولادكم انكم توصلوها صح، عشان الشده دي من اصعب الدروس اللي بتيجي بعد كده لاولادنا. تمام. وفي سنه اولى ابتدائي مخصوص. تمام. وفي كمان في الاملا دي عندنا حاجه فظيعه جدا، لازم تركزي في الاملا جدا، على الشده، على التنوين، على الالف واللام، لان ابنك لو تخطى الحته دي في الاملا هتلاقيه زي الفل في القراءه. لو بيقرا شده وفتحه وتنوين وشده بفتحه وشده بضمه وشده بكسره مع التنوين مع الالف واللام، اقسم بالله ابنك هيبقى طلقه في القراءه. فانتوا فانت كوليه امر او انت كمعلمه، الله يكرمك، حاولي على قدر الامكان انك انت تنجزي مع ابنك شويه وتشرحي بطريقه مختصره جدا زي ما انا شرحت لكم كده. مش عايز اطول عليكم، مش عايز ارغي كتير عشان احنا ما بنحبش الرغي كتير. ساتمنى اللايك والشير والكومنت الجميل وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد في عالم مس ايمان. وبرضه عايزه افكركم بالكتاب الجديد اللي نزل الحمد لله، اول نسخه وتاني نسخه. المستوى الاول نزل من احرف الهجاء كلها، وكمان نزل على الفيسبوك مس ايمان اس صح، ادخلوا على الصفحه وشوفوه، منزله المحتوى بتاعه كله. كتاب حلو قوي، اللهم بارك. راح عمان، راح البحرين، لف كل محافظات مصر، اللهم لك الحمد. كمان في مستوى تاني بقى اللي هو موضوع الحروف والفتحه والضمه والكسره، الحروف اليسويه والحروف المفخمه والحروف القطع، الحروف المرققه، كل دي في الكتاب المستوى التاني. واولى ابتدائي كمان ان شاء الله ينزل قريب جدا. اتمنى تكونوا استفدتوا واتمنى يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله استنى فيديو تاني. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بس ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه. استودعكم الله، يا رب اراكم على خير.